بخير، كلشي مزيان. كنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة والتفاعل ديالكم. المهم الاخوان ديالنا، اليوم جيتكم في فيديو جديد نوريكم مناظر الطبيعة. غنداويو بشوية الحمص، غنهبط البومبا دابا ما عند واحد السيد، راني طالع نجيب البومبا وغنهبطها، غنداويو الحمص انا والاخ ديالي. الاخوان تبارك الله الربيع ما شاء الله، الطريق تسدت الاخوان ديالي بالربيع، الربيع ما شاء الله كثر، اللهم لك الحمد. شوفوا الاخوان ديالنا الطريق ما كتلقاش منين تدوز، فهمت قوة الربيع. شوف تبارك الله، شوف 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 خيرات ما شاء الله. تبارك الله دابا دايرة الطريق وراه تسدات بالربيع. هانتوما هانتوما تبارك الله هنايا راه الغلام وداك الشيء والبقار داك الشيء راه شبعانين تبارك الله. هانتوما شوفوا الربيع بحالي راه دابا غير كياكلوا غير اللي رشقتهم هما، فهمتي، كيتفشوا دابا في الربيع. ايوا الزرع تبارك الله، هما نتوما كما كتشوفوا راه بدا يسبل تبارك الله ما شاء الله، القضية راه زيانت. وفي الاول كي كانت القضية كانت غير الصحراء والتراب، كانت الدنيا بشات، فهمتوني، كان ما بقى لا زرع لا فول لا حتى حاجة. دابا تبارك الله مع طاحت الشتا شوف الزرع تبارك الله كيولى، شوف الزرع بدا كيسبل تبارك الله ما شاء الله، الدنيا الفول طلع الربيع داكشي واعر الاخوان ديالنا. بومبا هي عطاها لي، فهمتوني، وكانوا كلاوني يا صاحبي، واحد الكلاب عنده يا صاحبي الله يحفظه وصافي، كانوا عطوني يا صاحبي خرجوا وهربت. المهم كلحوني في هاد رمضان الله يسمح لهم وصافي. الاخوان ديالنا هي البومبا جات دابا غنهبط، دابا راه عطاني البومبا وهبط بحالي للدار. سد الربيع تبارك الله وغاد نور مع الطريق، الربيع راه سد في الطريق والسروال ولا لي صفر الاخوان ديالي. نوريكم السروال غضحكوا، السروال ولا لي صفر بداك النوار. غنقلب لكم الكاميرا هاي ولا ما عرفتش شو شي يبان لكم مزيان ولا، ولكن السروال راه ولا صفر تبارك الله بالربيع. غير دابا الكاميرا ما غيبان لكمش هادشي مزيان، داك النوار السروال ولا صفر بقى في اللون ديالو. وصل للدار انا هابط ان شاء الله. شو تبارك الله الدنيا راه غزاله ما شاء الله. هي دابا انا جيت للدار، دابا غنهود نداويو بيها، انا نهود نسقي دابا شي نجيب الماء باش راكم عارفين باش نداويو. خليكم مع الفيديو. المهم اخي وسيم دابا غنزرب لك العاد العدوله، دابا ندير واحد الزربه خيالية. سير على الله. البومبا هي بعد ما سقيتها البوطه د الماء جبتها لهنا حدايا، كاين تماك دواء الله لا نداويو به. كاين حتى هذا كان قديم شوية ولكن هذا جديد يلاه جناه. كاين هادي باش نكبو الدواء في البومبا، راه معبوره بكاس العنبه كبير. دابا حنا دابا الكاس بغيناش نوسخوه بالدواء، جبنا هاد القرعة حرفناها معبوره. دابا نديرو الدواء في البومبا. اجي اخاي منعم كب الدواش، راني سقيت حطيت البوطه د الماء هنايا راكم عارفين. البومبا كاين كبينا الماء في هاد السطل، البومبا ها هي شفتوها عندنا. المهم يا اخوان كبينا هنايا كاس ديال الدواء غنكبوه في هاد البومبا. نجيبو نكبو عليها الماء. السطل هو عندي هنايا عامل بالماء. خاصها شوية نزيدها الماء. نكبوها كنيش. وي شحال كتهزها صاحبي. ها هي عمرت. هادي دابا البوطه كتبقى على الماء. دابا باش تكون انا حسب لي غيداويو الزرع، انا حسب لي غيداويو الحمص. سي عبد الله قال لك الزرع فيه الربيع غيداويو الزرع. انا كنت نمشي نداوي ساعة الخوادر ديالي قال لي باش يداوي ماشي مشكل، قال لي سير انت تسرح. انا جيت نسرح هو باش يداوي، هناني كاع مع التماره. في هاد البلاصة هادي هنا كاين الربيع تبارك الله ما شاء الله. ايوا الخوادري ديالي كيداوي في داك البلاصة، انا نقلب لكم الكاميرا نوريكم داك البلاصة كيداوي تما في داك البلاصة. انا نزومي باش يبان لكم، راهي الا شفتوه تما راه كاين شي واحد تما في داك الزرع كيداوي، ها هو هذاك. ايوا الاخوان ديالنا هناني من هاد الدواء، هو مني باش يداوي درا مزيانه كاع تبارك الله. شوفوا النوار ما شاء الله، الدنيا راه زيانت، ما زادت طاحت الشتا والدنيا غادية وكتزيان الاخوان. ديالي دابا راني قربت نطلع بحالي للدار، دابا راه قربت المغرب نطلع بحالي، دابا راه قربت المغرب باش نفطر ان شاء الله الا كتاب. المهم هنا غيسالي الفيديو ديالنا، دابا راه قربت المغرب ندخل بحالي باش نفطر. بصحة فطوركم الاخوان، وما تنساوش اللايك والاشتراك يوصلكم كل جديد. تهلاو، نشوفكم في الفيديو القادم.